اجي، كيفاش قبيلة قلتي لي كل مجال عنده لغة خاصة به؟ نعطيك واحد l'exemple، مشيتي علي بابا، d'accord، باش نهضروا واحد شوية على هذا الشيء، الدراري اللي كيديروا امازون FBA وهذا الشيء ديال ال dropshipping وداك الشيء، بعض المرات كيمشي علي بابا، كيبغي يكونتاكتي ال fournisseur وكيهضر معاه كمبتدئ، شحال كيدير هذا le produit. donc déjà le produit راه عليه واحد الثمن، كيبغي négocier معاه على حساب ال quantité. donc في ال commerce international راه كاين واحد ال langage خاص به، فهمتيني؟ يعني غتسول واحد la marchandise، donc انت مثلا كدير 300 درهم، غتقول ال fournisseur هاد la marchandise بشحال دايرة ex work او FOB او DDP، يعني كل incoterm. دراري ال commerce international راه عارفين هذا الشيء، بان كاين des incoterms اللي الا ما سولتيش ال fournisseur بهذه اللغة هذه راه غيزيد عليك، فهمتي؟ حيت عارفك مبتدئ. هذا un exemple في ال commerce international، حيت ال métier d'acheteur براسها راه c'est un métier. acheteur في les grandes boîtes كتلقى l'acheteur c'est un poste في service achat، donc هو كيكون عارف ديك اللغه. ولكن بالنسبة للمبتدئين، les freelancers او اللي عاد غيصاوب مقاولات صغار، ربما ما خصكش تبان مبتدئ. وهذا الشيء علاش دوينا ديك المرة في الفيديو، قلنا بان خصك تراكم تجربه عاد تنشا المقاوله ديالك.